الو، السلام عليكم. عليكم السلام. شعجب؟ Hello سيف، شلونك؟ هلا، شلونكم؟ شو اخبارك؟ هلا، شلون اموركم؟ احنا منعجبين بالبرنامج مالك. حبيبي انت، حبيبي والله. شو اسمك انت؟ احنا واني اشكر الكادر كله. كل الكادر يسلمون عليكم والله. تسلم تسلم. احنا على اليوتيوب عندنا قناة اسمها الناس بيها، اسمها ياسر Reporters. القناة مالتكم ايش بيها؟ اتمنى هسه الناس تشترك بيها. شنو ايش بيها؟ يعني شو تقدمون بيها؟ شنو؟ العاب خاصة بال games يعني؟ فلوجات وتحديات. والله صوتهم دا يقطع فما دا اسمع. اقول لك فلوجات وتحديات. يسوون فلوجات وتحديات، حلو. شو اسمها؟ شو اسمها؟ اي. شو اسمها؟ اسمها ياسر Reporter اسطورة كوميديا. كتبوا بس ياسر Reporter. سمعتوه؟ بس كتبوا ياسر Reporter، الصفحة مالتهم على اليوتيوب، وكلكم تسوون subscribe وتفعلون زر الجرس حتى يوصلكم اي منشور واي post جديد. Okay هيك ياسر؟ هاي باع الصفحة مالتهم، هاي الصفحة مالتهم، زين شوفوها وضيفوهم وسووا لهم subscribe. احنا نزلنا عليها فيديو كليب. سووا لهم subscribe. ايش قد عندكم؟ ايش قد عندكم متابعين؟ 35. هاي جديدة. جديدة؟ يلا ان شاء الله يا رب تصير 35,000. تسلم تسلم تسلم. يلا كلكم تسووا لهم subscribe، اي واحد يفوت يكتب ياسر Reporter ويسوي لهم subscribe، وخلونا نشوف فيديوهاتهم اليوم، نشوف فيديوهاتهم شو يقدمون، وان شاء الله فد شيء كلش حلو. شكرا شباب، شكرا حبايبي، موفقين ان شاء الله. ايوه.